لك هلوز بلوز، اليوم الفعاليات نار وشرار. شوفوا لي موزو. تعتيل اليوم، تعتيل. اليوم شوفير الباص، اليوم رايحين على التالي، طلب الفزعه منا جيلوف. ركبنا الباص مثل ما كنتم شايفين، الشوفير هون. شو بك؟ انا من زمان، شوف شوف عم ما فيها حيل السيارة، اقسم بالله. لا مليون نسوي حادث. المهم اليوم مع التالي. على فكرة هاي السيارة مرسيدس، بس بيكونوا مغيرين موتورها. ما فيها حيل، ما فيها حيل. كله مغير، تحسها كان. يا جماعة اي واحد محتاج شوفير باص وعلى التالي يتواصل معنا الرقم او على السناب هون، نحن جاهزين. الباص ها راكبينه وجايين في جميع انحاء المانيا. ها شايفين؟ شو بدكم، نحن موجودين. نقل برادات، غسالات، سيارات، طيار، كل شيء نحن قادرين عليه. دفع كاش بس. طبعا الدفع يعني الشيل قبل الفتح، فهمت علي شلون؟ المهم تواصلوا معنا على الخاص، نحن لكم بالمرصاد. راح شركة موزو نزار. موزو نزار لديكم، لا شحن عليكم. يلا. الشفايف من الحمرة توهل معا، هذا قلبك كم واحد غير. يلا بسم الله يا شباب، هلا وصلنا حنبلش على التالي. شوفوا لي انتم بس منين نعتل. شوف شوفوا بس هون، شوفوا ضايع افرجيكم. هلا لازم ننزل راسي هيك لانه ما شاء الله متر و90، كمان موزة متر و88، يعني روسنا اليوم على الاغلب رح تطير. رح افرجيكم لسه المفاجأة الكبرى. شوفوا لي هاي، هاي ما مبينة خالص. شايفين راسي؟ هاي كل شوي بدي طامل من تحت الباب. هلا قول الاستوديو تبع جيلوف. ما ادري فين المحل. اليوم ما في ايناس يا شباب، اليوم في نقل وعتل وتعتير. شوفوا لي هالباص اللي عم يخليني سوق جيلوف. شوف شوف ما اكبره، شوف اقسم بالله بتنقل فيها 10 بيوت. نزار قاعد هون حزين، مبين انه شو ناطرنا هلا. شوف شوف قلبه، شوف شوف قلبه، شوف خرابه يا شباب. بس انا اكثر شغله مقهور عليها انه رح ننقل الاستوديو اللي كنت غني فيه وسجل فيه، والله في حسرة بقلبي. الذكريات راحت، راحت الذكريات. اخ يلا راح تضلوا معنا نعطيكم التفاصيل اول باول. هذا المكان صورت فيه غنية انحرق بكيلي، هون بهي الزاوية، بهي الزاوية. وهلا ما ضل شيء، الاستوديو راح، راح. الوداع، الوداع يا استوديو انحرق بكيلي. وداع.